بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. وصلنا اليوم إلى فقرة لغال وعنوانها simulation d'un journal télévisé. Simulation, ça veut dire quoi simulation؟ تنقولوا un simulateur محاكي simulateur محاكي. مثلا الناس اللي كيتعلموا الطيران، الناس اللي كيتعلموا سياقة الطائرات، ماشي غير كيجيو كيطلعوا في الطيارة وتيسوقوها. قبل ما يطلعوا في الطيارة كاين واحد الحاجة سميتها اون سيميلاتور ديال الطيارة. هادي غير باش نقرب لكم معنى ديال سيميلاسيون. سيميلاتور سا فدير كوا؟ محاكي للطائرة. هاد لو سيميلاتور يعني تيركبوا في القمرة ديال القيادة، يعني لا كابين دان افيون. يعني لا كابين ديال كتكون هذيك لا سيميلاتور كتكون نفسها بحال الطيارة تماما، غير هو كتكون لاصقة في الأرض وتتعطيك واحد الشاشة ديال وكأنك غادي طير. دونك هادوك لي زاكسيون ديال أنك باش طير تديرهم لك هذيك لو سيميلاتور، داكوغ. يعني وبالتالي يعني كتعطيك المحاكاة ديال الطيران وكطير بصح وكتحس راسك طير وكتعطيك التصاور ديال الغيوم وداك الشيء. المهم كأنك طاير. وملي كتبغي لاتيغيساج، ملي كتبغي هذا لو ديكولاج، لي دوكولاج يعني انك الاقلاع. والاتيغيساج ملي كتبغي تهبط حتى هي كدير لك لا سيميلاتور ديال الهبوط. ولا غلطتي في شي حاجه ولا درتي شي حادثه كتحس بانه الحادثه، وهذيك لا سيميلاتور فيها لي زامورتيسور والعيبات. يعني كتحرك الطائره وكدير لك يعني بون يعني كتخدم بحال في طياره حقيقيه. هذا سميتو لو سيميلاتور. اذا شنو هو لو سيميلاتور؟ هو المحاكي. اذا هنا سيميلاسيون دان جورنال تيليفزي يعني محاكاه ديال ان جورنال تيليفزي. شنو هو جورنال تيليفزي؟ شنو هو جورنال؟ الجورنال هو الجريده. هو الجريده. شنو هي الجريده عاده؟ هي الجريده الورقيه اللي كنشريوها على شكل ورق، فيها لا اون، فيها مسائل. دونك لا اون اللي قريناها من الصباح حنا تنقراو في لا اون، داكوغ. اكثر من اسبوع حنا كنقراو في لا اون. دونك فيها لا اون، فيها المسائل الى اخره. دونك دابا هنايا عندنا ان جورنال تيليفزي. ça veut dire quoi un journal télévisé؟ يعني جريدة متلفزة. جريدة متلفزة بمعنى ان هذاك الشيء اللي كاين في الجورنال، في الاوراق الاخبار اللي كاينين في الجورنال، تنشدوا هذوك الاخبار وتنديروهم على شكل يعني متلفز. كنديروهم في التلفازه. ها. دونك المقدمه ديال البرامج ديال التلفازه شنو تدير هي في الواقع؟ المقدمه ديال لو جورنال شنو تدير؟ هذاك الشيء اللي تيكون مكتوب في الجورنال كتقراه تو سامبلومون. كيف ما كندير معاكم انا. عندكم نتوما لو ليفر نورمالمون خصكم تقراوه روسكم وتفهموه روسكم. انا دابا تنقرا معاكم لو ليفر، تندير لكم ان ليفر يعني سونور، يعني ان ليفر كتسمعوه. داكوغ. هادشي اللي كندير لكم. دونك هنايا حنايا غادي نديرو محاكاة الان جورنال تيليفزي. يعني غادي نديرو بحال الجورنال تيليفزي، داكوغ. هذا هو لوغال. هذا هو الشفوي ديال هذه الحصه هذه. دونك لوبجيكتيف شنو هو الهدف شنو هو الهدف؟ سيميلي ان جورنال تيليفزي ا بارتير دو تيتر. سيميلي ça veut dire quoi سيميلي؟ قلنا محاكاة او تمثيل. ها. المحاكاة او التمثيل ان جورنال تيليفزي يعني جريدة متلفزة à partir de titres، يعني الأخبار à partir de titres يعني انطلاقا من العناوين. هنايا سي ان انفو دو سواغ. هنا كما كتلاحظوا انفو دو سواغ يعني ديال المساء. يعني جريدة متلفزة خاصة بالمساء، معلومات يعني لي زانفو لي زانفورماسيون اللي كيروجوا في الجرائد ديال المساء. دونك j'observe je comprends et je comprends كيف ما ديما j'observe ألاحظ وأفهم. en regardant une séance de journal télévisé يعني بمشاهدة حصة من الجريدة المتلفزة يعني من الأخبار. j'essaie d'être attentif سأحاول أن أكون أحاول d'être attentif أحاول أن أكون منتبها attentif aux titres principaux العناوين الرئيسية. دائما العناوين الرئيسية متى كيكونوا؟ يعني في البداية ديال النشرة، اللي كتبدا النشرة كيبداو العناوين الرئيسية. كي اوفر اللي كيفتحوا لو جورنال، اللي كيفتحوا الجريدة، ياك.
et à l'ordre selon lequel elles sont présentées. يعني خصني ننتبه les titres principaux اللي كتفتتح بهم الجريدة et leur ordre. شنو هو l'ordre؟ l'ordre هو الترتيب. l'ordre الترتيب selon lequel الترتيب اللي عليه sont présentés. الترتيب اللي كيترتبوا هذوك يعني هذوك لي تيتر هذوك العناوين يعني سون بريزونتي يعني المقدمين اللي كيتقدموا في الجريده. الترتيب ماشي اعتباطي، الترتيب ماشي اعتباطي، خصكم تنتبهوا. كنبداو من الخبر الاهم للخبر اللي هو يعني ما غنقولش غير مهم، ولكن الخبر ثانوي او خبر يعني ما عندوش اهميه كبيره، او بعض المرات كيكون ديفيرتيسمون، ولا بعض المرات خبر ثقافي ماشي ما نقولش ماشي مهم، ولكن يعني ما كيتعتبرش خبر اساسي وانما خبر ثانوي. الاخبار الاساسيه دائما كتكون اخبار مرتبطه بالسياسه، واخبار مرتبطه يعني يعني بالامور اللي هي كتهم الناس، يعني اللي كتهم الناس. داكوغ. دونك j'observe كيف ما قلنا j'essaie d'être attentif، يعني غادي نحاول انني نستمع لي تيتر برينسيبو كي اوفير لو جورنال اللي كيفتتحوا بهم الجريده، اي à l'ordre والترتيب selon lequel الترتيب اللي به ils sont présentés اللي كيتقدموا به. j'observe aussi يعني observer ça veut dire ألاحظ أيضا le maintien et le geste de présentateur ou la présentatrice. دابا هذه une présentatrice كيف ما كتشوفوا une présentatrice يعني سيدة هي التي تقدم نشرة الأخبار. une présentatrice présentateur يعني ممكن يكون سيد يعني رجل هو الذي يقدم الأخبار. d'accord. je fais également attention يعني وأقوم أيضا attention à son regard يعني طريقتها في الرؤية، à sa voix يعني la voix ديالها، الصوت ديالها، et à sa façon de parler وطريقة الكلام. يعني طريقة الكلام، طريقة النظر ليست كطريقة عادية، لا، هي سي سيريو، سي لو سيريو، يعني كتكلم بطريقة جادة، بطريقة يعني يعني كتميز كاين الجدية لو سيريو، وكاين سميتو عليه، ويعني بدون ملامح، بدون ملامح، لا الغضب لا الفرح لا. دونك خاصها تكون نوتر، ملامح نوتر. داكوغ. يعني فوالا هادشي كله خاصكم توبسيرفيوه ملي تفرجوا في الجريده، تفرجوا في الاخبار، خاصكم تحاولوا تلاحظوا هادشي. داكوغ. اذا غادي نمشي جوغوتيان يعني الاشياء اللي غادي نحتفظ بها، الاشياء اللي غادي اللي تعلمناها من هذا النشاط. اذا شنو هي هاد الاشياء؟ لو بريزونتاتور او لا بريزونتاتريس d'un journal, d'un téléjournal, يعني journal télévisé, doit présenter les titres d'une voix audible. d'une voix audible يعني بصوت مسموع، جهري مسموع، يعني بصوت قوي. éclair clair واضح clair يعني واضح. il ou la elle doit détacher son regard du support. يعني خاص النظرة ديالو تكون بعيدة على لو سيبور. شنو هو لو سيبور؟ انتم كيف ما كتلاحظوا لو سيبور هو هذا، هو اللي حاطه عليه ايدها، حاطه على لو سيبور. شنو هو لو سيبور؟ لو سيبور هو العناوين اللي خصها تقراها، العناوين اللي خصها تقراها تتكون بين يديها، يعني كتقرا هي كتقرا من يعني من هذا، من كتاب ولا من ورقه ولا من فوالا. دونك هذاك لو سيبور اللي غتقرا منه، سواء كان ورقه او كان كتابا او جو سي با، المهم بعدا كتقرا من شي حاجه. اذا هذيك الحاجه اللي كتقرا منها خاصها ديتاشي دو سيبور. مره تشوف فيها اياه، ولكن ملي تكون كتقرا في العناوين خاصها تشوف فينا حنا كمتابعين. داكوغ. او لا يشوف فينا حنا كمتابعين. داكوغ. دونك هنايا شنو قال لك ديتاشي دو سيبور، يعني فين هي ديتاشي دو سيبور؟ détaché de son regard. Donc alors elle doit détacher يعني تبعد son regard، تبعد لو regard ديالها، يعني الشوفة ديالها دو سيبور، تبعد على لو سيبور اللي كتقرا منه ورقة او غير ذلك. regarder le public يعني تشوف البيبليك، تشوف الجمهور، او لا كاميرا او الكاميرا، كتشوف الجمهور او الكاميرا،
اون فونكسيون دو لا سيتياسيون، يعني حسب الاوضاع. يعني غالبا كتشوف في الكاميرا بالنسبه لها هي الجمهور، الكاميرا هي حنا هي الجمهور. داكوغ. دونك هنايا غنمشيو لاش جو مونترين. دونك سوف تتدربون على هذه العمليه. جو سيليكسيون et classe les titres de la une d'un journal en fonction de leur importance. يعني غادي نختار وغادي نرتب. جو سيليكسيون يعني غنختار وغادي نكلاسي. كلاسي ça veut dire ترتيب. لي تيتر يعني عناوين دو لا اون، عناوين لا اون دان جورنال لجريده en fonction de leur importance، يعني حسب أهميتهم. en fonction يعني حسب de leur importance أهميتهم. داكوغ. ثم ملي غادي ندير هاد لا سيليكسيون غادي ندير جو سيمول ان بريزونطاتور. يعني الا كنتي انت تلميذ دونك غادي دير بريزونطاتور، كنتي تلميذه غادي ديري بريزونطاتريس. يعني غادي نمثل او المحاكاه ديال المقدم. بريزونطاتور يعني مقدم البرنامج، بريزونطاتريس مقدمه البرنامج او مقدمه الجريده. يعني جو سيمول غادي نمثل الدور ديال يعني بريزونطاتور دو تيلي جورنال émet souvent de ces titres. وغادي يعني نقرا هادوك لي تيتر. داكوغ. يعني غادي تمثلوا الدور ديال مقدم البرامج او مقدمه البرامج. فوالا. اذا هنا في الاخر جو مانفيستي يعني جو مي مون بريزونطاتور ما بريزونطاتريس دو تيلي جورنال بريفيري. جيميت يعني اقلد. imiter التقليد. جيميت يعني أقلد mon présentateur ولا ma présentatrice de téléjournal préféré. يعني المفضلة، يعني أقلد مقدم البرامج أو مقدمة البرامج المفضلة. داكوغ. يعني غادي تقلدوهم، تحاولوا تقلدوهم. اي على فان دونك على فان بحال ديما جو ميفالو يعني تقويم ذاتي. جو ميفالو شنو كاين في هذا التقويم الذاتي؟ اون بريزونطون ان جورنال يعني وانت كتقدم يعني جورنال. جي روغاردي لو بوبليك. انت كتقدم ما تبقاش تشوف الورقه، غتشوف فينا حنا لو بوبليك اللي هما صحابك في القسم، غتشوف فيهم حتى هما. جيتيليز اون فوا اوديبيل. غنستخدم واحد الصوت عالي جهوري. D'accord. J'ai prononcé correctement les mots. Prononcer يعني نطق سليم للكلمات. Je respecte le rythme de l'intonation appropriée. يعني غادي نحترم لو ريتم يعني المستوى ديال l'intonation appropriée يعني الصوت ويعني المقاطع الحروف وما الى ذلك. اذا لا قدرتي دير هادشي كله غادي دير وي، اللي ما عرفتيش ليها غدير نو وغتحاول تحسن نفسك فيها. داكوغ. دونك غادي نمشيو دابا ليكري. غنمشيو ليكري يعني ليكري ملي تنقولوا ليكري يعني الكتابه، التدرب على الكتابه. خصكم تدربوا انكم تكتبوا. كومبوزيسيون دو لا اون كومبوزيسيون يعني مكونات دو لا اون دان جورنال سكولير، يعني مكونات الاولى لجريده مدرسيه. l'objectif هي composer la une d'un journal scolaire، يعني تكوين la une d'un journal scolaire. إذا عندنا هذا لو سيبور كيف ما كتشوفوا c'est un une d'une journal كيف ما كتشوفوا ها هي. غادي نشوفوا حنا شنو خاصنا نديرو. consigne dans le but يعني بهدف أو في هدف d'élaborer un journal de classe، يعني أننا نصيبوا واحد journal de classe. tu composes يعني ça une يعني غادي تجمع لا une، غتجمع يعني الصفحة الأولى لا une en te basant sur la maquette déjà réalisée. يعني غتعتمدوا بازي ça veut dire اعتماد أو انطلاقا من لا ماكيت ديجا رياليزي. باقيين عاقلين على لا ماكيت رياليزي هي هادي اللي كنتو خصكم ديروا بحالها. هادي كان خصكم ديروا بحالها، ياك متفقين؟ هي هادي هي لا ماكيت كان خصكم ديروا بحال هاد لا ماكيت. دونك هنايا في هاد ليكري هذا غادي نعتمدوا على هذيك لا ماكيت اللي درتوها، اللي المفروض انكم درتوها.
en te basant يعني على أساس la maquette déjà réalisée هذيك la maquette اللي déjà درتوها lors de la séance يعني عند الحصة de production écrite de la première semaine يعني في حصة يعني la production écrite يعني نفس الحصة ديال l'écrit production écrite يعني الإنتاج الكتابي de la première semaine الأسبوع الأول. J'observe et je comprends يعني ألاحظ وأكتشف d'accord. ألاحظ وأكتشف. Je complète le tableau suivant. Les composantes de la une. شنو هما les composantes de la une. Nom de la journal يعني غادي تشوف le nom de la journal. شنو هو le nom de journal هو le journal des enfants. Le journal des enfants هو le nom de la journal. Thème général c'est la rentrée. C'est la rentrée. الدخول المدرسي. La rentrée هي الدخول المدرسي. Donc هذا هو le thème général. Nombre d'articles donc nombre d'articles غادي نحسبوا لي زارتيكل اللي كاينين. شحال من ارتيكل كاين ها هو الارتيكل الاول l'arrivée des marionnettes dans la classe هذا الاول الارتيكل الاول. الارتيكل الثاني à la bibliothèque يعني في المكتبه. الارتيكل الثالث écoute musicale الارتيكل الثالث. الارتيكل الرابع le mot du maître le mot du maître يعني الارتيكل الرابع. فوالا عندنا 4 ديال لي زارتيكل تقريبا عندنا 4 ديال لي زارتيكل نومبر دارتيكل 4 ارتيكل بوبليك فيزي. شنو هو لو بوبليك فيزي؟ لو بوبليك فيزي غنشوفوا نقراو هنايا اش غنلقاو كلاس دو مويان اي غروند سيكسيون دو لا ماتيرنيل. يا سلام. دونك لا كلاس فيزي هي بوبليك فيزي هما لا كلاس دو مويان اي لا غروند سيكسيون دو ماتيرنيل. داكوغ يعني دابا هادو كيفيزيو الماتيرنيل كيفيزيو شكون الماتيرنيل الناس ديال الماتيرنيل. داكوغ نمشيو دابا je retiens donc pour composer la une d'un journal باش نجمعو يعني la une d'un journal je sélectionne يعني كنختار les éléments qui méritent يعني العناصر اللي كتستحق. ميريت يعني يستحق. إليمون عناصر كي ميريت اللي كتستحق ديفيغوري يعني يستحق باش نحطوها شي حاجه مثيره باش نحطوها. يعني شنو هما لي تيتر دي جورنو بوندو غروس تيتر يعني تيتر كبارين باش يبانوا. إليستراسيون تصاور كيف ما كتشوفوا هنايا يعني كاينه مجموعه ديال الصور. هاد الصويره يعني كل ارتيكل فيه صوره معبره على الارتيكل. داكوغ كل ارتيكل فيه صوره معبره على الارتيكل. illustration je choisis pour chaque élément un ensemble un emplacement approprié. je choisis اختار pour chaque يعني من اجل كل élément من اجل كل عنصر un emplacement approprié يعني مكان يعني approprié خاص به. مكان خاص به يعني ان emplacement approprié. داكوغ فوالا. دونك هنايا عاوتاني غنمشيو لجومونطرين اتدرب. جيلابور يعني غادي ندير افيك مون جروب مع المجموعه ديالي لا اون دو نوتر فوتور جورنال دو كلاس يعني غادي نديرو يعني غادي نصايبو لا اون دو نوتر فوتور جورنال كلاس يعني notre futur journal class ça veut dire journal يعني الجريدة ديال القسم المستقبلية. notre futur يعني مستقبلية. داكوغ لأن باقي ما درناش دونك هي مستقبلية. à partir de la maquette que nous avons déjà réalisée انطلاقا من لا ماكيت اللي درناها من قبل. داكوغ الماكيت اللي درناها من قبل غادي ندخلوا لها دابا لي زارتيكل وغادي ندخلوا لها تصاورات وهي ولات عندنا لا اون. داكوغ هذيك ان بي معنيتها يعني نوت امبورطون يعني ملاحظة مهمة. Nous composons cette une sur une feuille indépendante. يعني نفس الشيء بالنسبة لاكتيفيتي دو ليكريتور من قبل. قال لك اسيدي نو كومبوزون سيت اون يعني غادي نصايبوا هاد لا اون في اون فوي انديبوندونت يعني في ورقة مستقلة انديبوندونت مستقلة. داكوغ غادي نمشي دابا جو انفيستي
ici. Donc, هنايا قال لك سيدي je compare notre une à celle des autres groupes et avec les unes déjà étudiées. Donc هنا نفس السؤال السابق، يعني قال لك غادي je compare، يعني نفس السؤال السابق في ليكري السابقة. غنشوفوا ليكري السابقة. هي هادي ليكري السابقة ياك لا ليكتور هادي. هي ليكري السابقة. Je compare la maquette de notre groupe à celle élaborée par d'autres groupes. يعني نفس السؤال. وحتى في الملاحظة j'élabore la maquette demandée sur une feuille à part. Une feuille à part يعني indépendante. Voilà. Donc نفس الملاحظة السابقة. دونك فوالا غادي تكومباريو لا اون ديالكم اللي صايبتوها مع لا اون ديال الجروبات الاخرين ومع لي زون اللي شفتوهم ديجا، اللي شفتوهم من قبل. فوالا. دونك اخيرا جو ميفالو يعني سوف يعني التقويم ذاتي شنو فيه؟ جو فيريفي سي لا اون كومبوزي كومبرون لي زيليمون سويفون. غنتاكد من ان لا اون ديالي فيها لي زيليمون سويفون، فيها لو نو دو جورنال، ضروري خصو يكون لو نو دو جورنال، ضروري، مساله ضروريه. سي كومبوزونت بيان ديسبوزي، يعني المكونات ديالها يعني بيان ديسبوزي، يعني موجودين ومرتبين. دونك خصكم تعمروا لا اون، تعمروها بدي زارتيكل. دونك فوالا، يعني بسيط، الامور بسيطه ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. المهم خصكم تحاولوا تجتهدوا تقوموا بهذا النشاط هذا، بهذا النشاط ديال ليكسبرسيون ايكريت. داكوغ باسكو سي دو ليكري. داكوغ. اذا بهذا النشاط الاخر غادي نكونوا سالينا لا بروميير سيون، لا بروميير سيكونس. وفي الحصه القادمه غادي ندوزو لا دوزيام سيكونس. ميرسي بور فوتر اتونسيون اي à la prochaine. يعني شكرا على حسن انتباهكم والى اللقاء القادم.